حاطه كانت قارع فيها. لا. oui البنات، راكم خابطين ماتي. شيرات، مشي اتفقنا نتلاقاو مع ملك؟ واه، normalement دركا قبل ساعة اكدت لي وقالت لي sûr نخرجوا اليوم. يا الباب راه محلول. هيا ندخلوا وخلاص. ملك. هادي وين راهي هادي؟ ملك ملك. هادو ماشي صحاباتي. لا، راكي غلطه، انا صاحبتك. ملاك، شنو ديري هنا؟ صبروا صبروا، وين جيتو وعلاه جيتو وعلاه طحتو من السما؟ شوية عليا، وراها لينا؟ كانت معاك لينا. لينا تحولت النظارات. ابتهال، حبسي مزعقه، انا في موضوع مهم وما على بالناش وين رانا. ملك، انا جيت نعيط لك، ما جيتش هنايا نحصل هنايا. مالا شوفي وين ديرينا، لاخاطش انا ما نقدرش نرقد. وقيلا نسيتي بلي اليوم نتلاقوا، en plus لكاع هاد الشيء خليتي الباب محلول. صبروا صبروا شيرات، كاينه بشرية تبدلت وانتم ما فتحتوا لنا الباب. يا كاين ضحايا جديدة. يا نفس الصوت تعاود. تاع الصوت نكون ماشي تبهليل تاعكم، انا كاع هنا. مالك، بشوية فهمينا شو هذا الصوت. هذا باين واحد يتمسخر بينا. شيرات، ما على باليش مالكم اليوم، بركونا من التبهليل، ومروه حبسي. صح صح، يا فزادة المتعة. شنو هاد المصيبة اللي نزلت علينا؟ معليش، ركزوا بالواقع، تحشموا صحاب، ماكمش كاع معانا في هذا الهم. صح، كاينه مالك شرا صاري حنبوك. صراحة. هاي ملك، سمعت بلي راكي تشري من تيمو، صح؟ واه، روحي ساعديني. ياي، وصلت الطلبيه. عندكم طلبية كبيرة وثقيلة بزاف. ولينا صاي، وصلت طلبيات من تيمو، ارواحي هنا. انت طلبتي هاد الصندوق؟ انا مانيش عارفه بلي طلبته. لا، ماشي انا. اي من جهة هذا؟ وفتحيه. مفتاح، من جهة المفتاح. شكون فضو باب؟ من جهة الباب، فتحي تشوفي. شوفي شوفي، كاين خريطة خريطة قديمة ورسالة. قري قري، جيبي رسالة. اذا وصلت الى هنا فقد بدا الاختبار الاول، لا تدري باي شيء ثاني. لينا، واش الخريطة؟ إلى راكم اللي كانت لهنا داخل الصندوق. نجرب نضغط عليه. واه، جربي تشوفي. ها شوفي لهاد الحس، كاين باب واحد اخر. لا، شو هذا المكان؟ عمر ضيق بزاف. ياي، شوفي لينا، الكنز راه قدامنا بالخريطة. اي هاد الحاجات هذوك يطيح بالعمي. قربتوا بزاف هاد المرة، بصح مازال مازال. وهذا شسرة. صح، امور كاع هاد الحكاية، وين راحت الخريطة finalement؟ والله ما على بالي. تزعقي بينا، ما على بالكش وين راهي. انا نقول لك هذه غير خدايم لينا، بصح هاد الموضوع دروك غادي نديرو بيهم؟ باينة غيصها في la poubelle. اه والله، بديناها من جديد على حساب شوفه. لكم تلقونينا قولينا لقوني لقوني قبل. ايه اختي، لكي لعبت هنا la sorcière تاع ديزني وكاع، انا مش خايفة. وين راكي؟ دركا نصدم عليك ونرجع لينا، وخلوني نرجع نرقد، راني نحسانه. هي هي، زوينة، رجعتينا بطل ولا شاه؟ ها شكل حاسبه الوهرانيه غير بالاسم. تقولوا هانية مش عارف شاه، بدك تلاقايها تولي طيري. قررت شنو هاد الحس؟ مروه خوفي، مروه مروه، وش الوهرانية الوهرانية، باغي تحوسي عليا، روحي تحوسي عليا، تحوسي عليا. زوينة، شتي الهضرة تاعك اللي ما توصل دروك. ها وهرانية، شدي وهرانية في تاعك. زوينة، مروة، تسمعوني؟ شوفوا شوفوا، شوفوا المطار. اذا لقيتو خريطة شوفوا كيف نديرو ولا تقصوها لنا، خاطر هي المخرج الوحيد اللي بها غادي نخرجوا. وحنا كي غادي نخرجوا دركا؟ هيا مشي عضاتك الشريرة، قعدي تما. ايه ابتهال وانت يا ملك، اقسم بالله ما تخرجونا منها لا نحرش عليكم من السحاره هذه. زوينة، خفي خفي، دراهم دراهم دراهم، يا كنز. انا ما نمش لا ابتهال لا ملك، بس عليهم. اي نسيتي روحك، رانا نسمعو فيك، حازي روحك. شوفي غادي يجي يكسر هذا الباب تاع اللوح، خلو دراهم بلاصتهم. طونا الخريطة. ايشوها. جماعة واقيلا لقينا الخريطة اللي كنتم تهضروا عليها. كانت فوق الطابله، واه جيبيها جيبيها، هذه هي. وكيفاه نقيسها لكم دركا؟ سهلة، ما تعرفيش تخدمي كل السحاره توصلها لنا. ها ها ها، ضحكتيني بزاف، باغي نموت. شيرات غادي نتحدوا باش نخرجوا. واه نتحدوا، القوة تصنع المستحيل. بسم الله. شيرات نمت واحد الكابوس. Bizarre، انا تاني بات لي الافلام تاع الخوف تاع البارحة ما غاديين يتخلطوا فينا. يا حي ملك مازال راهي راقده. دي ملكه الاحلام في les films وراقده. مالكم صباح لله بالعم تخلوش الواحد يرقد. ملك بومبا طاحت على راسك. يا لقيت المخرج. اوا سيسي الافلام تاع البارحة هاي تهرتف مشكلة. صاي ضربك حمار اللي انت يا متالي. هادو مالهم الصباح ربي يزعقوا عليا. انا راني راح نشوف شراهي الساعة في تليفوني. نوضر الخريطة. سمعتوش سمعت؟ قلت لكم لينا، قلت لكم لينا. لينا ما تقولوليش حلمتو نفس الحلم. فيها حاجة ماشي normal. البنات الرحلة مازال ما تكمل. ويا أصدقائي إذا عجبكم حلقة اليوم ما تنسوش ديرنا like واشتراك. واذا عجبكم وجودنا في الحلقة قولوا لنا في التعليقات، وما تنسوش الدعم الشباب تاعكم. انتظرونا في الحلقات الجاية، راح تكون ممتعة ومشوقة وطبعا مليئة بالمفاجآت والاثارة، حرفيا راح تنصدموا من النتيجة وشخصية لينا الحقيقية. وتشاو.